اجت ام البنين تقمط العباس، اجت ام البنين تقمط العباس، قال لها علي فنك تقمطينه. تدري شنو فنك؟ فنك تقمطينه؟ هاي تحدي. خلنا اشرح لك. اذا اكو شيء مثلا برغي، ها؟ انا ادري هذا البرغي ما ينفتح، اقول لك فنك لو تفتحه، ها؟ يعني ما تفتح، ها؟ اجت ام البنين تقمط العباس، قال لها علي فنك تقمطينه، شتقمطين من عنده يا ام عباس، وهو المشرق يسرته والمغرب يمينه، وشلون الكون تقمطينه، وشلون الكون تقمطينه. هناك سيطرة تفتيش على راسي، على راسي، على راسي. اجت ام البنين تقمط العباس، قال انك تقمطينه. الى شاعر اهل البيت السيد سعيد. اجت ام البنين تقمط العباس، قال لها علي فنك تقمطينه، شتقمطين يا ام عباس من عنده، شتقمطين من عنده يا ام عباس، المشرق يسرته والمغرب يمينه، وشلون الكون تقمطينه، وشلون الكون. هناك سيطرة تفتيش منصوبة على المعبر، هناك سيطرة تفتيش منصوبة على المعبر، وعيب بلا جواز تروح ويكشفون المزور. هناك سيطرة تفتيش منصوبة على المعبر، وعيب بلا جواز تروح ويكشفون المزور، ويهن يا للجواز بيه ختم المرتضى حيدر، يهن يا للجواز بيه ختم المرتضى، وهن يا للحيدر ماضي له، هن يا للحيدر ماضي ماضي له، هن يا للحيدر ثابت ثم ثابت ثم حي الدين، ثابت ثم ثابت ثم حي الدين. هناك نلوذ، هناك نلوذ بالعباس، وهناك المحامي حسين، من حيدر صكنا موقعين، من حيدر صكنا موقعين، من حيدر.